أهلا بيكم. لو عاوز تشتري سيارة جديدة أو مستعملة، ربع نقل أو ملاكي، يبقى أنت في المكان الصحيح، لأن قناة عربيات بتقدم أكبر خدمة لبيع وشراء السيارات على الإنترنت. كل اللي عليك إنك تفعل زر الجرس وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم إخوانا الكرام، يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة إن شاء الله. مع حضراتكم هاني فرج من قناة عربيات. النهاردة إن شاء الله موضوعنا هيكون عن عربيات مستعملة للبيع في مصر أقل من 150 ألف جنيه. ده هيكون موضوعنا النهاردة، ولكن قبل ما نتكلم على كل الأمور الخاصة بالموضوع اللي معانا النهاردة، لو حضرتك أول مرة بتشوفنا على القناة يا ريت تشترك في القناة وكمان تفعل زر الجرس علشان يجيلك كل الفيديوهات اللي بننزلها على القناة. هنقول لحضراتكم دلوقتي على بعض المواصفات الخاصة بالعربيات، وكمان سعر العربيات، وكمان طرق التواصل مع أصحاب هذه العربيات. أول عربية معانا هي عربية تويوتا ياريس موديل العربية 2007. العربية هاي لاين، فيها جميع الكماليات، اوتوماتيك. العربية بحالة الزيرو، استلم لم يستخدم. العربية خليجي، عداد شرعي 80 ألف كيلو فقط. العربية فيها كاوتش جديد. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية تويوتا ياريس موديل العربية 2007. سعر العربية 140 ألف جنيه. سعر العربية 140 ألف جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 0100 22 02 407. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 0100 22 02 407. العربية الثانية معانا النهاردة عربية سوزوكي فان موديل العربية 2017. العربية 7 راكب. العربية فابريكا بره وجوه. العربية مش محتاجة أي مصاريف نهائي. تم عمل سروج جديد للعربية، والعربية كمان فيها كاوتش جديد. العربية مرور الأقصر. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية سوزوكي فان موديل العربية 2017. سعر العربية 130 ألف جنيه. سعر العربية 130 ألف جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 208 91 186. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 208 91 186. العربية الثالثة معانا النهاردة هي نيسان صاني موديل العربية 2008. العربية سوبر صالون. العربية فيها جميع الكماليات. العربية فابريكا دواخل، رشة الجنبين فقط، السقف وكبوت والشنطة بحالة الفابريكا. العربية فيها عداد شرعي 191 ألف كيلو فقط. العربية الرخصة باسم مالك العربية. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية نيسان صاني موديل العربية 2008 سوبر صالون. سعر العربية 137 ألف جنيه. سعر العربية 137 ألف جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 015 52 59 50 29. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 015 525 95 029. رابع عربية معانا هي عربية كيا بيكانتو موديل العربية 2012. العربية كسر زيرو. العربية فيها عداد شرعي 70 ألف كيلو فقط. العربية فابريكا بره وجوه بدون أي خرابيش. العربية فيها كاوتش بحالة ممتازة، وكمان فيها بطارية جديدة بالضمان. العربية فيها رخصة لمدة 6 شهور مرور أكتوبر. يا ريت اللي يجي يشتري العربية يحضر يجيب فني معاه علشان لضيق الوقت. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية كيا بيكانتو موديل العربية 2012. سعر العربية 115 ألف جنيه. سعر العربية 115 ألف جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 270 53 733. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 270 53 733. خامس عربية معانا والأخيرة هي عربية سوزوكي ماروتي موديل العربية 2013. العربية فابريكا بالكامل، مكنة وعفشة بحالة ممتازة، فيها رخصة لمدة 2 سنين، والعربية فيها كاوتش جديد. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية سوزوكي ماروتي موديل العربية 2013. سعر العربية 63500 جنيه. سعر العربية 63500 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 953 55 036. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 010 953 55 036. موضوعنا النهارده خلص. استنونا في مواضيع جديده واخبار جديده على قناتكم على اليوتيوب قناه عربيات. لو عجبك الفيديو واستفدت منه ما تبخلش علينا بلايك، وكمان تفعل زر الجرس عشان يجيلك كل الفيديوهات اللي بننزلها على القناه. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.